سأسبق جادجت. العقل فوق المادة. هل أنت جاهز لتلعب لكسب آلة غسل جديدة؟ رائع رائع، سأجيب على سؤال المسابقة. مرحبا يا عم كلو. اصمد التالون. الدخول سيكون أسهل بدون الأفخاذ. كفى تذمرا. الإجابة الصحيحة هي بطاطا. لقد فاتني السؤال. لا تؤذني. لدي عمل لك. لقد ظهر فيديو يظهر خوذة للتفكير في معبد على جبل في التبت. ولما تحتاجها؟ القبعة لا تليق بك. الخوذة ستزيد من قواي العقلية أكثر. سأستطيع اختراع أفضل آلة دمار وأدمر أعدائي وأحصل على كل الإجابات لبرنامج مساءلات. سوف أفوز بتلك الغسالة. برنامج شطرنج، كرتون، برنامج مسابقات. هل أنتم مستعدون؟ أعلم هناك الكثير من الخيارات. ماذا لو اخترت الخاطئة في الوقت الخاطئ، أو الصحيحة في الوقت الخاطئ، أو الخاطئة في الوقت الصحيح؟ لا أستطيع حتى اختيار ما ألبس. بني، عندما آخذ قراراً خاطئاً وهذا مستحيل، أحاول أن أتابع حياتي فحسب. المثل يقول: لكل عصفور كبوة ولكل حصان هفوة. يا ويلي، القائد على التلفاز وكأنه حقيقي. أنا أكاد أمد. أو إنه أنا يا جادجت. أنت رجل لطيف وغريب أيها القائد. هذه لك يا جادجت. نعتقد أن خوذة التفكير الأسطورية وجدت في معبد في الهيمالايا. مهمتك أخذها قبل أن يأخذها كلو. إنه سباق ضد الزمن. هذه الرسالة ستدمر ذاتيا. سباق ضد الزمن، إنه سباقي المفضل. ليلوك تنسبرينغ سيلاقيك أسفل الجبل. هيا سيارة ثلج جاجت. أوه، يفترض أن يكون هناك مرشد. مرحبا. هل أنت تنسبرينغ؟ بكل تأكيد أنا دليلكم، كما أنني صديقكم المرح. مرحبا بك يا رجل الجبل الغريب والعجيب. كلب لطيف، أحب الكلاب البشعة. هل تحركنا؟ هيا يا صديقي العجيب. أهذا هو الطريق الأسرع؟ بالتأكيد يا أنستي، أسرع واحد. أيمكنك أن تفلت يدي؟ أوه نعم، آسف. يداي متشنجتان. ومن يكون هذا الكائن المريب؟ وفقا لمعرفتي الكبيرة بالجبال، فالثيران معروفة بقدرتها على إيجاد أفضل الطرق الجبلية. هيا يا دجاجة اللطيفة. عدنا للمكان، سنكون في الأعلى بلمح البصر. عمي جاجت، دماغ اتبع عمي جاجت ولا تدعه يقع في متاعب. أجل اذهب ودعنا بسلام أيها الكلب القبيح. توقف الآن أيها الحيوان المشعر. من أطفأ الأنوار؟ هيا ضوء جاجت. يا ويلي، عود إلى هنا. من أي طريق سأمشي؟ لا أعلم. لا أستطيع اتخاذ قرار. لا تقلقي، معك وقت طويل لتفكري بالأمر. دالون، كان علي أن أعرف. تشنج اليد ليس عذرا لكي تمسك بيدي هكذا. ماذا؟ حقا كنت أحاول أن أدفئها من باب الصداقة. والآن سأذهب لجلب خوذة التفكير. أم لا؟ نعم سأذهب، وهكذا تأخذين قرارا يا بني. حقا؟ استمتع بتسلق الجبل. لا أستطيع اختيار رد مناسب. يا ويلي، هذا الثور متعجل للوصول إلى المعبد. وداعا جاجت. أسمع الرهبان يغنون من هنا. صوتكم عال جدا، قد تتسببون بانهيار ثلجي.
أتمازحني؟ مجددا، أتمازحني؟ من الجيد أني وثقت بهذا الثور، والآن سآتي بالخوذة. إنها رقصة ترحيب شعب الهيمالايا. حسنا، شكرا لكم. هيا هيا رقصة جاجيت الودودة. لا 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 لا. حسنا، لقد نفع ذلك، والآن سأحصل على تلك الخوذة. أو لا. أوه رائع. أنت كيف قمت عثروا علي أيضا، وهذا بسببك. ظننت أنك تحبين قضاء الوقت في الجليد. كان بإمكاني فعل الأسوأ. أوه حقا؟ ولم لم تفعل ذلك؟ سانتان. نعرف أنكما تريدان خوذة التفكير. إنها قوية، لكن يجب ألا تقع بيد الأشرار. ابتعدي أيتها العجوز، تلك الخوذة ملكي. حسنا حسنا، أنت تفوزين. أنتم لستم سجناء، جلبناكم لاختبار الخوذة. آسف، أنا معتاد على أخذ الأشياء، لذا أرجوك أفلتيني. أشعر بجسدي مجددا. قبل أن تحاولا عليكما أن تثبت جدارتكما. الكثير من القبعات، أي واحدة هي؟ هذا هو اختبار الخوذة. عليكما أن تختارا. نختار؟ حقا؟ لا، لما هذا؟ خيارتنا هي حياتنا. تراجعي أيتها المترددة. سأنجح باختبار الخوذة. أختار هذا. واضح، كان هذا سهلا. ها هي. باو! أنا أشعر بذكائي يزداد فعلا. اختيارك خاطئ. آنسة بيني، اختاري. أين عمي جاجيت عندما أحتاجه؟ يا ويلي، إنه عملاق. لابد أنك تعمل مع كلو. هيا هيا مسيادة جاجيت. هذه تلمع، لكن تلك كبيرة وتلك تبدو قديمة. كيف سأقرر؟ أوه، لقد عرفت. ما مشكلة الإنترنت؟ ماذا سنفعل؟ الشبكة هنا ضعيفة جدا. عليك أن تثقي بنفسك وباختيارك. لكن ماذا لو أخطأت؟ إن أخطأت الاختيار تخسري الخوذة، ليست مشكلة. وسأطير عبر السقف. معك حق. انظري، عين العقل ترى بوضوح أكبر. ماذا عن عين القلب؟ العقل والقلب وجهين لعملة واحدة. ليس كذلك، يتعارضان غالبا مما يسبب الحيرة. هلا قمت بالاختيار الآن. اختاري خوذة واحدة. حسنا حسنا. أوه. أختار هذه. هذا صحيح تماما. خيار موفق. عرفت ذلك نوعا ما. شكرا. أعدها يا تالن. رائع، أشعر بعقلي يتوسع. يا ويلي، الأمور كلها واضحة. بحر من الأرقام يمتد عبر الزمن. الأهرامات، النجوم، كلها مترابطة، مما يعني أن معنى الحياة هو انتهى الأمر، سأغير مهنتي. لقد خرب ذلك الولد معبدنا وضيع علينا تماريننا. الحقوا به. انتهى أمر الخوذة. بني، ليتك رأيت ما رأيت. كنت سوف أصل إلى الخوذة، وعندها جاء عملاق يعمل مع كلو ورماني عن سفح الجبل لكي يضلني عن طريقي. عمل رائع. لقد أفسدتم خطة كلو للحصول على خوذة التفكير. إنها قبعة رائعة. هل أنا محق؟ أعتقد أن القائد متعجل.
علينا أن ننطلق لكي نستطيع اللحاق به. إبراهام لينكولن. الإجابة الصحيحة هي بطاطا. دائما بطاطا. أسرع. أعتقد أني ضيعت قطعة. بالتأكيد فعلت. سأنال منك يا جادجت المرة القادمة. يوم في القطار. لا يا هرة، لا تلمسي أغراضي أبدا. أيتها الهرة، هذه هوايتي أنا. ما هي المشكلة؟ صنعت الألعاب لتكسر. أنت تكسر الأشياء دائما. ليست ألعابا، إنها تحف. ماذا؟ هرة سيئة. أحتاج قطارا جديدا، ولدي واحد في بالي. أحضر لي الهوفر إكسبريس وخذ الهرة الشريرة معك. أوقف هذا القطار! عرض ألعاب نارية وليزر، لقد أبدعوا بالفعل هذه المرة. لدينا فرصة يا عمي جادجت. رائع، لنذهب إليه بعد أن نشاهد عرض المفرقعات هذه. حسناً، كما أقول دائماً، من الجيد أن تتفادي أي هبوط اضطراري يتني. يا ويلي! بروفيسور بون سليكستين، سيد بارنستورمر، نسيتما غداءكما. آسف على المجيء دون دعوة. كان علينا أن نتصل مسبقا. لا مشكلة يا بني، الهوفر إكسبريس يستحق كل التقدير. أليس هذا رائعاً؟ تحفة فن معاصر صنعها السيد بارنستورمر. أصدقائي يدعونني السيد أوين. نحن أصدقاء الآن. إيه، الغداء على القائم. لا وقت للطعام أبدا، علينا التحرك بسرعة. يخطط كلو لاختطاف هوفر إكسبريس. مهمتك نقله إلى المقر حيث سيكون بأمان. الرسالة ستدمر ذاتيا. حسناً، ما الذي ننتظره؟ علينا التحرك أو الطيران. يجب أن نتحرك. أنت محق يا دماغ. لنعد سيارة جادجت إلى المقر لإصلاحها. هيا هيا بوابة جادجت. حسنا، كان هذا سهلا للغاية. يبدو أني مخطئ. قد أعتاد على هذا. لا وقت لقراءة قصص الأبطال. طلب القائد واضح جدا، علينا أن نحمي القطار. هل تمانعون إن اختبرنا المحرك الثاني في مؤخرة القطار؟ آسف يا أصدقائي، لا يمكننا أن نضع القطار الثاني في مؤخرة المحرك كاختبار. نعم، علينا إيصال الهوفر إكسبريس إلى المقر. لن نتوقف أبدا. إلا لنرى ما يعترض طريقنا. توقف فورا. ذئب صغير مجروح. لا تقلق أيها الصغير، سأعتني بك. الذئب أيضا يصيبني بالحساسية، بالإضافة للقطط وأقرباء زعماء الشر. هل يمكنك مساعدته؟ بالطبع. هيا هيا، عدة إسعاف جادجت. دماغ، اذهب وطارد القطط الآن. كلب سيء. حسناً، لنضيف الصغير للائحة ركاب القطار. هذا غريب، هناك شخص آخر في غرفة المحرك. نظرت إلى عينيه وقلت: هذه ليست رابطة حرارية كمية، لكن هذه رابطة حرارية كمية. ليتني كنت هناك لأرى النظرة على وجهه. إنها تشبه تماما النظرة على وجهك عندما تدرك أنه ليس من المفترض أن أكون هنا. دخيل.
ابقيا مكانكما، لقد تدربت على هذه اللحظة. ها، فهمتما؟ هل حان وقت الفيلم في القطار؟ نعم، بطولة تالن. أعتقد أن اسمه أفعى على القطار. أهلا بكم جميعا على خطوط كلو. أنا قائدكم الجديد والوسيم. أهلا بك يا قائدنا الوسيم جدا. سنصل إلى محطة كلو الرئيسية بعد دقائق، لذا أقترح أن تجلسوا وتستمتعوا بآخر لحظاتكم على الأرض. فلتحلم. عندما أنتهي سأطعمك للذئب الصغير. بذئب، أتعنين الهرة الشريرة وقدراتها التمثيلية؟ عد إلى هنا يا ذئب الصغير. هيا هيا صائدة حيوانات جاجيت. يا ويلي، بطل خارق حقيقي، وهو يحاول أن يساعد الذئب المسكين. أنا وراءك أيها الكلب. أنا آسف، فغرفة المحرك هذه للأشخاص المصرح لهم فقط. أوه لا، ليس هناك ما يمكن فعله. هذا ما كنت سأقوله لو لم يكن هناك غرفة محرك في الطرف الآخر. أيها السادس. أولا، لقد تغلبت علي. هذا ما كنت سأقوله لو لم أكن مسيطرا. كانت نهايتك. إلى اللقاء يا ثاني. سينتهي هذا بطريقة سيئة أو نعم، على الأغلب سيئة فقط. أخبرني أن الجزء السيء انتهى. هل وجدت الذئب؟ وضعية ممتازة كالبطل. سيصل الهوفر إكسبرس في الوقت المحدد. يمكنك أن تمتدحني ما شئت. أوصله سليما أولا، أحب مقتنياتي لامعة. ما الذي يحدث في الأعلى؟ إنها فتاة بارعة. إنها تعجبه. سأعيد القطار لمساره الأساسي. إلى أين ذهبت؟ استعد، سوف أوصلك إلى السجن مباشرة، والوحيد هناك أنت. أوه، قوية. الرحلة لم تنتهي بعد. نظام الأمن معطل. أنا هنا لأساعدك أيها البطل. سأساعدك أيها البطل المغوار. هيا هيا شبكة فراشات جاجيت. أتظنين أني سأتركك تقودين القطار بمفردك؟ بالتأكيد ستفعل. الاتجاه محدد، وصلة العربات أفلتت. ليس أني أحسب النتيجة، لكن بيني واحد وتالون واحد أيضا. أنسى دائما هذا الأمر. انتهيت، عاد كل شيء لمساره. علينا أن نساعد فيني. ماذا علينا أن نفعل؟ نعطل النظام الآن. انتبه للاطلاع، علي أن أوصلها سليمة لكلو. هل يرتدي كلبك وشاحا؟ ربما. قمنا بتعطيل نظام الأمان. شكرا يا رفاق. لا تقلق أيها الذئب المجروح، سيساعدك المحقق جاجيت. هيا هيا أصفاد جاجيت. لما هذا؟ أعتقد أن النتيجة 2 لبيني و1 لتالون. ليس أني أحسبها، إلا أني أفعل. قاعدة كلو. عن
عمي جادجت، الكلب المغوار يريد أن يرى بوابته. أتظنين؟ حسنا، من أنا لأرفض طلب بطل؟ هيا هيا بوابة جاجيت. مرحبا يا جادجت. أعتقد أن كلو لن يستطيع أن يحصل على هذا القطار الآن. كل الشكر لصديق البطل الخارق الكلب المغوار. إنه لا يريد أن يتلقى مديحا. يا له من بطل. لا يمكننا التحدث عن هذا يا عمي. فضلوا أن تسرع تالون، ها قد أتى القطار مسرعا. ساعدني قليلا أرجوك.